الشيطان الرجيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات
الذين يذكرون الله الذين يذكرون الذين يذكرون الله الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى الذين يذكرون الله
سبحانك فقنا عذاب الذين يذكرون الله الذين